السلام عليكم. اليوم عندنا مقطع فيديو عن الذهاب إلى حديقة الحيوانات، نتعرف على حيوانات جديدة وأشياء. خلونا هلا نبدأ. طبعا احنا وصلنا، هذه هي حديقة الحيوانات. صوب بعدنا احنا ما احنا قسم الحيوانات. أول شيء هذا قسم الحيوانات الزاحفة، وهذه الحيوانات. هذا راسي، هذا هو راسي. هذه هي النعامة. هذه هي. وهذا صقر نسر معه. هذا النسر الأصلع، وهذا بعد. وهذاك طبعا شو يسوي، وهذا يتمنظر، وهو ذا الثاني. وطبعا هذا ما أعرف حرش يتمنظر. وأما هنا شوفوا هذا، هو ذاك، تشوفوه هو. وهذا أصلا اسمه شاهين شياص، يعد صقر، يكون يعني صقر. كانت ترقص هودي. هذه تعد رقصة من معها. وأما هذا ما أعرف إيش ذا، المهم إنه ينبغي يكون صقر. أشوف كله شي صقور، وها نسر أو صقر ما أعرف. أما هذا صقر بعد، أنواع الصقور. وهذا التمساح. وهذا فيكم تقرون. نشوف مرة على التماسيح. هذا هو التمساح. المهم يلا خلونا. أما هذا ناسو، وين أكوها. هذا هو اسمه ناسو من الحيوانات. وتوصلكم تقروا بعد. وهذا هو شكله، شوفوا كيف نام يرفع عيونه. وهذا أظن راكون. هذا هو راكون الكلب، راكون المتسلح، راكون. وأما هذا الراكون الأبيض، راكون. وهلا فينا نمشي. أما هذا الحمام هو ذي. هذا هو. وهذا القرد. السلام عليكم. السلام عليكم.
السلام عليكم. أوه. السلام عليكم. أوه. السلام عليكم. وهذا وهذا القرد مرة ثانية. شو اسوي؟ عنده كورة. خيسني من. وهذا دجاج البرهامة. برهامة. وهذا قرد مكاك ياباني. شوفوها شكله. اوه ماي جاد. وهذا البابون. أوه. هذا البابون. ها شوفوا كيف اوه ماي جاد. وهذا دجاج ما شاء الله على رقبته. طموها حالي. قرد مكاك الهندي. السلام عليكم. سلام. بسم الله تلون بتاعي. وهذا حمام. وهذا الغراب. اوه طلعت هذا الغراب. أنا كل يوم أشوف غراب في بيتنا. الله أرنب. نادم وين الأرنب؟ مشى أرنب. فصل. وهذا ريد رام. الببغاء والردف الأحمر. بس وينه؟ إيش الببغاء؟ حولي. وأما هذا اسمه توراكو. واحد شيء يصير من مثلا. Oh my god.
برضو. اوه حرام. اشوف ضرابتهم. اوه كلب، كأنه كلب حراسة. لا سوف يعرف. يمكن يشوفهم يا الضرابة، يشوف شيء. بسم الله. سيرفال واحد انواع. وي اوه ماي هو زي بس. وهذا كاكايكي الببغاء الأحمر المنوش. بس وين أنا ما أشوف. ألو سكت. الشمس برا. وهذا ريجنت الببغاء أول مرة أسمع ده. الله ببغاء. ألو. أوه هذا بغى يرقد. هاي بين الميراكات وأنا الميراكات مش أبي الميراكات. وهذا الببغاء السنغالي. الله ملون. اوه اسمه تشيري. هذه دركنيور. هذا هو. تعتبر هذه الحيوانات قردة. وهذا اللون الأحمر. راح نشوفهم. ألو أحمد وهو ده واحد. أحمد وهو ده. يسوي أصوات غريبة يسوي. هذا ببغاء الأمازون هو ده. ألو وش تسوي؟ أحمد يتكلم. أحمد سعيد هذا يا أخي حلو. أحب الأمازون. تكلم. اوه سوي صوت. ألو كيف حالك؟ السلام عليكم. اوه السلام عليكم. باي. ألو أمازون ببغاء قول شيء. وانت تتكلم. هذا خيفان. وهذا الكنيول بتغوني. أسامي غريبة عجيبة على يعني. تكلم. ألو السلام عليكم. ما يتكلم. السلام عليكم. بسم الله. السلام عليكم. ألو السلام عليكم.
أحب القندس. وهو ذاك القندس. بسم الله خلاص. الله، هذول طيور الحب. الو، السلام عليكم. لا يوم يتكلمون انا عارف. اوه ماي جاد، الببغاء الاخضر اسمه متوه. شايف المايه هذا فوق. وهذا وش ذا هنا شيء تتكلم. السلام عليكم. السلام عليكم. الو الو، باي باي. اوه المايه يعني. واحد من وهذا نيس. او ماي جاد نيس. بسم الله. ابو شوش بسم الله. بس يلا 1 2 3. الكابيا. بسم الله كذا من هذا الكابيا. خنزير. خنزير. خلي أزيد كمان. ومعاهم ببغاء الدرة. الو تكلم. السلام عليكم. صح، وين الاسد والنمر والسنورة قطة معاه. خنزير. الله قريب يعني شيء قريب من هون يعني. وهذا وراهن عصفور. عاد حمامة يلا طيري يلا. هذا حمام شمسي. يعني يحب الشمس على فكرة، كأنه يحب الشمس. حمام هولندي. وهذا حمام النفاخ يعني. ينتفخ. وده ينتفخ واحدة. ينتفخ بس. وهذا الكوكتيل طبعا ما يتكلم. كوكتيل. السلام عليكم. أنا قصيرة. نمت حنينت عبوبة. هذا يبلع. ذكر الأسود اللي فوق بشوي رصاصي. سنجاب. سريع ما يتصور بسهولة. تعالي. وطبعا هذا الحرباء. هذه هي الحرباء. مين طلع؟ Oh my god.
بسم الله أنا ما فاضيت لها. انت وهذا السنجاب اللي توني أنا راويتكم. وش يبحش؟ ياكل. ما فاضي كلش. كناري، طائر، هذا طائر الفراولة فينش. ما شاء الله الفراولة فينش. الله. ايش هذا صح؟ لا سنة. شوف هذه. الله كيوت. أعوذ بالله. ما أشوف، ما أبغى أشوف أشكالهن، لأن أشوف أنا أفلام رعب زي مع الدمى وما أدري وش كذا أخاف. قطة. قطة نيمة. دي قطة. وهذا طائر الزبرة. زبرة. أنا ما شفت الطائر. طائر الزبرة. هذا طائر الزبرة، شي نوع اسمه طائر الزبرة. وهذا اللوتينو. وده هو هذا لوتينو. ولا خليتونا لوتينو. تولش تبان. وهذا الضبع العربي. هذا ضبع. وهذا أظني ضبع بعد أو كلب، ما أشوف أنا أتوقع ضبع. بنت مكانه. تولش تتباني تبغي ما شفت. وهذه قطة. الله وديك واحدة. وهذه برتقالي. بعيدة عني. وهذه أناناس الكنور. أناناس الكنور. أناناس لونه يعني أناناسي. وهذا ما يتكلم. ألو. هذا أكيد. هذا فيشة. وين الفيشة؟ لا. شد. وين هذا واحد؟ ماي جاد. الله سنوتي. أكيد سنوتي اللي ما بتغار مني إذا شافتني. الله. تعالي. وهذه وهذا بيجي. بيجي في زينة. يكونوا مالين بيجي. أنا عندي بيجي بس واحد هرب وواحد مات كذا بسبب إخواني طبعا. وهذا ببغاء بينم هيد براكيت. ببغاء هو ببغاء ملون ببراعة. الذكور لها رأس بلون البرقوق، بينما الإناث رأس أزرق ورماد. مستوطنة في الهند يعني من الهند أظن. وهذا هو من الهند. ما يتكلم بس أكيد ما يتكلم. إن شاء الله رسم هذا كم قصة في راسي. الله هذا قطوة. ودي كم ماما هودي. وهذه قطوة برتقالية. أنا ما أعلو صوتي بسبب الناس كده. هذا اسمه صن كنيول. زين هنا.
وين؟ استنى بس. اوه وين؟ الله يتكلم. الو السلام عليكم. باي. وهذا هو الحمامة. هذا الحمام أظن جيناه. إيه جيناه. وهذا معز ما أعرف إيش ذا. إذا تشوفوه بسم الله. وهذا النمر تشوفوه شمس شيء. النمر هنا هيك حلقة. نشوف الأسد. هذا اسمه نمر البنغالي. فيكم تقروا عليه. شوفوا كيف نام الشمس. شوفوا كيف رافع عيونه وعنده الوجه. أما هذا الأسد شوفوا أسد هنا أكوها الأسد. وهنا الأسد الكبير. بس وين هو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وين هو؟ بسم الله. حد يتجرأ يوقف أمام أسد نفس هذا وأكبر؟ حد؟ ما أظني، بس إذا كان قلبه قوي. هذا هو الأسد. وهذا دجاج وعصافير هنا. صوص نسيت ايش اقول. اما هذا ايش ذا؟ ما اعرف. غزال ما اعرف ايش ذا. شوف الشمس. صح غزال. واظن هذا غزال غير. هذا ضبع هذا. وهذا حصان. وهذا حصان بعد. وهذا وش يسموه هذا؟ وديك. هذا اسم المها. وهذه قسم الألعاب. وهذا الغزال. هذا هو أكوها واحد بعد. رجعنا من جديد. هذا هو. هذا واحد غير مستسلم. وهذه التماثيل. وهذا درجة فوق يستنى. وهذا رجعنا من جديد. هذا بس. وهذه البجعة تصير للبيع بعد البيع. هذه بجعات بط. وهذا ما أعرف الله سلاحف النينجا. يعني شمس سريعة شوي. كبير ما شاء الله عليهم كبار. وهذه نعامة. الإيمو ماشي إيمو. هذا ما انتبه. انتبه.
وهذا العين وهذه العين. وبتمنى انكم حبيتوا هذا الفيديو، لا تنسوا تشاركونا باللايك والشير والسبسكرايب، واتمنى تكتبوا في التعليقات اي اكثر حيوان حبيتوه، اي اكثر حيوان حبيتوه في هذه الحديقة. واشكركم على المتابعة اتمنى انكم استفدتوا في الرحلة، لا شاركونا في اللايك والشير وسبسكرايب. باي باي باي.